مرحبا بك مرة اخرى في questionnaire منتوج تونسي. نحن نشجع على المنتوج التونسي، donc اول سؤال ساعة يقرب لك منذر بن عمار. ولد بلادي. خاطر من سوسه. لا، هو من سوسة وانا مسقط راسي غادي، جيت عمري عامين تونس. وهو مسقط راسه ولا؟ مسقط راسه غادي سوسه، هو زاد كيف كيف. تحية لي صاحبي. منذر بن عمار، تحية لي. ما يصيرش كي تعمل اغنية صوفية صادق تتسمى؟ لا، صوفيا برك. هي تتسمى صادق؟ بس بطبيعتها. مش هي انت؟ لا، مش هي انا. باهي، ناوي تولي معناها منجي بن قمره؟ عشيري خويا هذاك، هو الضحكة نتاعو هذاك فوزي عشرة زاد انا وياه خويا، عزفنا مع بعضنا لقاع فوزي بن قمره. لقاع؟ بطبيعة الحال. مع شكون يغني كوقتها؟ لا، نغنيو مجموعة وحدنا وقت بالنوتة على الكراسي، حتى حد ما يخف. انا وهو محمد الروج كان في بداية نجم. الروج. هي كل ما غادي هكا ولا. شكون يجيب الروج في tour ولا في عيد خويا. واضح. يعطيكم الصحة. السؤال اللي بعده خاطر بطا نهار لحد كي تمشي لل marché ولا للسوق، كي تروح للدار تغني لك مرتك روح من سوق عمار ولا تحط لك سيدي حبوبه الكل؟ تغني لي مش سيدي حبوبه، تغني لي برشا غنيات، برشا اغاني تغنيهم لي، ديما القضية ناقصه. اي تاع يا ولدي زيد جيب الواد الواد. نعرفوا الالبوم اسمه هات. يا ولدي هات، ديما لابد القضية ناقصه، تعطيني هي ورقة مقيده فيها تسمع فيه. مزمر عليك يا ولدي، ايش باش نقول لك، هذاك تعرف هذيك اللي عيطت لك كان غلطة عمري واليوم. الله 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 الله. يا ولدي تعرفها بغنايه، غنايه هي. اي غلطة عمري توعتك شنو هي؟ علاش ما تقولها غلطة عمري؟ مو بتفديك. نحي كلمة غلطة وخليها عمرك. عمري نتربش بها، نتربش بها. هذيك عمرك. قداش عمرك؟ والله عمري pour le moment، pour le moment. Pour le moment, je ne sais pas. Je crois 30, 31. وكان نرجع لك غدوه. Peut-être 41. Voilà. Mon ami. Mon ami. على pointure تاع سبيدري. جا واحد اللي حبوبه قبل في تمك اللي حبوبه غزر يستنى فيه من الصباح حتى العشية، هذه جا كان العشية ال bureau Lafayette. هاي دخلت ودخل بحذاه، مشى وجا مشى وجا، قال له بربي انت فرق قدام، غزر الولاد قال له 6000 دينار mon ami في السبعينيات، معناها السبعينات تعرف يجيبهم وقتها. مشى وجا الراجل غزر لي خرج لي قال له طيخه تو نشاور معايا، جاني ال comptoir نبيع كاستات وصغير. قال لي حبوب اش قال لي شنو 6؟ قلت له 6 ملايين. واخي 6 ملايين نشري بيهم 50 بقرة. لا لا ما شنو نرجع ما يدوش. ضامر الفاز على الاخر. السؤال اللي بعد، كي تضيع مفتاح ال sol تخلع باب النجاح؟ لا، ما نضيعوش. ما صارتش انه ضيعت مفتاح ال sol خلعت باب النجاح؟ هو النجاح ساحق انت تبارك الله. لا الحمد لله رب العالمين، ومش بالاغاني هذوما مش ننجح قلت ربي. من الاغاني اللي عملتهم عندك اغنية اسمها قلبي مجروح. ها تو باش تسمعوها. ما تقوليش هذيك اللي تجرح السي دي. هذيك هي هذيك هي هذيك هي جرح السي دي الاول. بلاش نسالك على حاجة انا ديما تصير لي، كي تصب témoin تاع اغنية. نصب témoin اغنية؟ اي تصب témoin ولا حتى تصب اغنية؟ اي نصب اغنية. يتزرق استوديو؟ الشرقية مرة صارت لي نسيت السباله محلولة. واضح. اخر سؤال بيسو انت من سوسة. تحب تزيد مثال شنو؟ شكون باش يربح اليوم بين النجم الرياضي الساحلي والترجي الرياضي التونسي؟ الترجي الرياضي التونسي. واضح وفاسد. انا مازال ما نحبش حتى حد يتنبأ معايا، نتنبأ وحدي انا. انا تحية للملعب التونسي اللي رجعت، انا كنت نلعب في الملعب التونسي، تحية للملعب التونسي. تحبوها ولا؟ شكرا ليك المنجي بن عمار، نوفاو بها قلبي مجروح. Merci l'équipe de Musicale.